اهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. هذا الفيديو هذا درت لكم على بونفاير نايت اللي مشينا ليه البارح، لحقاش كانوا دايرين في واحد البلاصه هنا قريبه منه، ومشينا دينا الدراري وجلسنا كنتفرجوا مع الناس كاملين. المهم هذا بونفاير نايت كيديروا دائما نهار 5 هنا في بريطانيا، كيحيوا به واحد الذكرى اللي دازت في واحد الوقت لونغ تايم، 1600 وقيله وخمسة. كانت واحد المجموعه من المتطرفين اللي كانوا غيقتلوا الملك ديالهم هنايا، وهذه المحاوله انتهت بالفشل، ومن ثم بداو كيحيوا هذه الذكرى هذا وكيديروا فايور. المهم قلت نشارك معكم، ما غاديش نطول عليكم بزاف ونخليكم مع هاد اللقطات هذه اللي ان شاء الله كنتمنى تعجبكم.